السلام عليكم أيها الحرفيين, أيها الشباب. Aujourd'hui, on va expliquer le schéma démarrage étoile et triangle, le schéma de commande. La dernière fois, on a expliqué le schéma commande, le schéma puissance. Aujourd'hui, on va expliquer le schéma commande. ولكن من قبل لا نبين لكم هاد الشيما د كوموند خصكم تعرفوا لي زاكسيسوار اللي كيداروا في هاد الشيما كوموند. عندنا لي كومبوزون سويفون. Première fois, on va vérifier qu'est-ce que ça veut dire un contacteur. Voilà, ça c'est un contacteur 1063 pour la puissance. C'est un contacteur de puissance. Et là, les bornes suivantes. Borne 31 et 32. Voilà. Et les bornes 13 et 14. On a déjà expliqué 13 et 14. C'est le maintien. Mais 31 et 32, on l'utilise cette fois. علاش غنستعملوهم هاد الحالة في هاد الساعة؟ لأن عندنا un temporisateur qui a les bornes suivantes 53, 54, c'est-à-dire 55, 56, ou bien 57, 58. Donc c'est un contact qui est fermé au repos. هذا راهو fermé. وعندنا un contact auxiliaire. عنده هاد la partie 53, 54 كي دايره اوفير مفتوح. هذا مفتوح وهذا مشدود. عقلوا على هاد الحالات. عاد غندوز دابا نشرح لكم علاش هذا كنخدمو هنا وكنخدمو في هاد الجوج هادو في هاد الطومبوريزاتور في نفس الوقت كي ريغلاب. هذا كنريغلوه ما بين 0 1 سكوند 2 سكوند 3 سكوند على حساب باش يدير لنا لوبيراسيون اللي بغينا. الدور الاكثريه حاليا دابا في هذا هو اللي غادي يدير لنا مفعول مع هاد الكونتاكتور اللي درنا نقولوا على الشيما كوموند الشيما بويسونس. دونك اذا نبداو على بركه الله. فهمتوا هاد الحالات هادو؟ هذا التومبوريزاتور، هذا الكونتاكتور علاش فيه 31 و 32 هذا لان دو بويسونس. وعندنا هنا كونتاكت اوكسيلير هذا كيدار فوق الكونتاكتور. هذا فوق هذا الكونتاكتور كيتستعمل هذا بالضبط. هذا بسم الله على بركه الله. ندوزو نشرح لكم دابا. عندنا في الاول كنا هضرنا على ثلاثه دي كونتاكتور. عندك كا ام 1 كا ام 3 اي كا ام 2. ودرت لكم على الكوبلاج اللي درناه هنا علاش درناه ودوزناه للموتور بطريقه اخرى. من دو كاين الكوبلاج لا ليزون يو في دبليو هذا الديريكت، وهنا كاين الكوبلاج اكس اي زد درناه في الكونتاكتور افيك بروتيكسيون دو ريلي تيرميك. فوالا دابا غندوز لكم الشيما د كوموند. عندك الشيما د كوموند باش كتبدا اول مره كناخذوا واحد فاز من 5 ديال كا ام 3 كونتاكتور نيميرو 3 5 ديالو كنمشيو ل 95 95. هذا شنو هو 95 ستار؟ هذا كونتاكت فيرمي اوروبو ديال كسميتو اللي هضرنا عليه قبيله هو ديال الرولي تيرميك. هذا راه فيه 95 و 96 منو كندخلوا ل 11 وهاد 12. هاد ال 11 شنو هي؟ هاد ال 11 هي البوطون مارش. هاد البوطون مارش هادي بالضبط راه فيها ال 11 وكنخرجوا من 12. ها هو هاد 12 هانتوما تشوفوا 12 ها هو 12 فين كنمشيو عند 13 ديال كا ام 2 و 13 ديال شنو هذا ديال الكونتاك. شنو كونتاك؟ ها هو بوطون دوزيام بوطون هي هادي 13 هنا و 13 ديال هنا. ها هو 13 ديال الكونتاكتور كا ام 3 كا ام 2. من بعد هاد الحاله كنهبطوها سيدي كنخرجوا من ال 14 13. ها قلت لكم ها 14 ديال هذا و 14 ديال هذا. 14 هنا البوطون بوسوار و 14 ديال الكا ام 2. 14 ديال الكا ام 2 كنمشيو فين؟ عند كونتاكتور اوكسيليير اللي فيه 53 54 لان هذا كيكون راكب فوق هذا
فوق هاد الكا ام 2. منو كناخدو خيط من 13 من 14. من 14 كنمشيو لعند 53 ديال كونتاك اوكسيليير، ومن 54 ديال كونتاك اوكسيليير كونتاك اوكسيليير اوفير اوروبو كنمشيو لمن لعند 55 56. شنو هو 55 56؟ نقول لكم هو طومبوريزاتور. هذا الطومبوريزاتور هو اللي كيلعب دور، ولكن كنمشيو في كونتاك فيرمي ديالو. ومن 55 56 ديال الطومبوريزاتور كنمشيو عند 31 ديال ديال الكونتاكتور. قلت لكم 31 و 32 كاينين فين؟ لي كونتاكتور دو بويسونس. هادوك لي كونتاكتور دو بويسونس فيهم 31 و 32. حداو معايا راه متبعين. هذا ديال كا ام 3. ومن 32 كنخرجوا لعند لا بوبين ديال كونتاكتور ا2 ديال كا ام 1. و ا1 ديال لي كونتاكتور 3 فين كيتلاقاو مع النوتر ديريكتومون. اما النوتر، انا هاد لي اكثريه مكنخدموهمش ب 220 ولا ب 380، كنخدموهم على دان ترانسفورماتور، اما 24 فولت هاد اللي ممكن تيكسيتاو، او 48 ماكسيموم. علاش؟ لان هاد لوبيراسيون كتطلب ان كورون، كتطلب اون بون بوبين. هاد لي كونتاكتور هادو اكثريه كنديرهم بهاد الحاله. ما كنخدموش ديال في الكوبلاج ايطوال تريونغل لي 220 ولا 380، كنخدمو كوم دي زوتو ترانسفورماتور. من بعد هاد الحاله خرجنا سيدي، قلنا قبيله مشينا هنا من 14 ديال هاد الشيء، عاوتاني هبطنا على هاد الصف هذا، ولينا رجعنا عاوتاني من هنا من 14 ديال كا ام 2. هذا راه مانتيان 14 كنشانتيوه مع لا بوبين ا 2 ديال كا ام 2، وكنشانتيوه مع 31 ديالاش ديال كونتاكتور نيميرو 1. و 32 عاوتاني ديالو عنده 31 32 كنديوه لعند ا 2. نفس السيستم. هادشي اللي هنا دابا بالصفر غادي نبينو لكم دابا حاليا. هذا غير المانتين ديال لي كونتاكتور. ها هو هنا دابا غتفهموا. اول حاجه غتشوفوا هاد لي بوطون مارشارين، حنا هضرنا عليهم قبيله. قلنا كاين 11 من 95 96، ومن 96 كنجيو لعند 11، ومن 12 كنشاتيو مع 13، ومن 13 كيمشي ديريكتومون عند 13 ديالاش 13 ديال كا ام 2 كونتاكتور نيميرو 2. هذيك الشيمه التحتانيه راه هذه هي العمليه، راه غير هذيك نوريكم هنا ديماراج ا ديستونس. ومن 54 هذا كونتاك اوكسيليير، سمعوه قولوا عليه 54 ديالاش ديال الطومبوريزاتور. 54 ديال الطومبوريزاتور كنجيو عنده مناش؟ هانتوما شوفوا مزيان معايا. كنمشيو من 14 ديال البوطونه الفوق، نمشيو عند من 14 ل 14، كنمشيو من 14 لعند من؟ لعند 54. عاد من تما كنمشيو ل 14 ديال الكونتاكتور باش يتيكسيتا. ومن 11 كنمشيو لعند من؟ قلنا 96. اذا عندنا انت لونطري 11، ومن 12 كنمشيو ل 13، ومن 13 كنمشيو لعند 13 ديال كا ام 2، ومن 14 كنمشيو ل 54 ديال كا ام 1. لوبيراسيون كتكون اكزاكتومون. علاش؟ لان شكون هو اللي كيلعب الدور هنا في هادشي كامل؟ هو الطومبوريزاتور. هاد الطومبوريزاتور هذا اللي كتشوفوه هنا فيه 55 56 هو اللي كيلعب دور. عطيو راسكم منه. ونتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو وتستافدوا. وبالنسبه للانسان اللي ما فهمش شي حاجه يمكن له يصيفط لي ميساج، يمكن لي نزيد نشرح له وندير له داك الشيريه المونغا اللي بغاه. وحنا رانا الاشاره لان حتى حنا دوزنا هذه المرحله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.